العلاج السادس لعلاج السعال الناجم عن نزلات البرد هو العسل. يعد العسل الطبيعي من العلاجات القديمة جدا لالتهابات الحلق، كما أنه يمكن أن يخفف من السعال بشكل أكثر فعالية من الأدوية التي تصرف في الصيدليات أو تباع في الصيدليات، والتي لا تتطلب غالبا وصفة طبية، والتي غالبا ما تأتي بمثبطات للسعال. بكل بساطة يمكنك أن تقوم بمزج ملعقة كبيرة أو ملعقتان من العسل الطبيعي مع كوب من الماء الساخن، وتضيف إليه عصير الليمون الطازج وتتناوله كشاي. سيعمل العسل على ترطيب حلقك، بينما سيساعد عصير الليمون في تهدئة وعلاج الأسباب المسببة للسعال، خصوصا وأن عصير الليمون مليء بفيتامين سي الذي يعد أحد المضادات الطبيعية القوية.